السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عادل أو ذا جوست. اليوم جايب لكم حلقة نفس اللعبة اللي أول نزلتها. هذا طبعا بداية اللعبة زي كذا ف يوم شفت يعني قلت خلينا أسوي على الأقل سلسلة في اللعبة في القناة عشان نوصل الألعاب. سويت منها حلقات كثيرة وسحبت كذا، فقلت خله هذه كذا. والله انا بمشي عشان هذول ما يسكتون زي كذا، عشان قد جربتها من قبل خلاص يعني. بس سوى اشوف يعني بكمل اشوف منها طلع تروفيات كذا المقفلة وكذا. بس اللعبة كويس فيها، بس الجرافيكس كذا القصة مشي حالها يعني. عن نفسي شايف كذا. والله كلام ما يخلص. الله مشي يضرب اضرب. والله ما هيتصلوني. كيفك تدو؟ ما عندي سلاح تقول هبل. هذه البداية. I told Jonathan not to hold back. Give it all to him. Kick him in the nuts and holy smokes. طيب تنانين النشوة دي مو تنين. هذا المشكلة وش اسمه؟ الطاير اللي في حق زمان كذا ما ينفذ نار. المشكلة أهم شيء هذا زود ما خلى فيه نار كذا. You could actually see the strings if you squinted hard enough. بس نزلة كويسة كذا. A screenwriting trick from back in the old days. You put a grain silo or some haystacks down and it solves all your gravity related problems. أهم شيء الحين مستني لعبة وبصورها لكم برضو يعني. يمكن اليوم انا نزل زي كل يوم حلقة وكذا. اول نزلت حلقتين بس كذا عشان يعني سحبت انا قبل وانتم عارفين. سحبت كذا اسبوع اتوقع كذا، فقلت خلينا انزل جراند واللعبة نفسها. يعني كنت بنزل حلقة ثلاث يعني مو ثلاث، كنت بنزل يعني كنت مضبط 3 مقاطع يعني انزلها كل واحد في يومها. مرة في 3 مقاطع تحملت ولا نزلتها لكم، والبقية والله قالت لي سري، فوقفت. قررت خلني اختم هذه اللعبة كذا. من صور في اللعبة نفسها اللي نفسها سحبت عليها، اللي اي المقطع اللي يتحمل زي كذا. عشان اللعبة هي اصلا اونلاين اللعبة، فهمت كيف؟ زي كذا. بس انا حسب التنين بس ماشي يلا. قصدي الديناصور. والله السلاح ده ما يأهل. تونا حسيت ان السلاح هذا سيء، عشان قبل كان عندي الاسلحة مرة زي الناس كويسة، فهمت كيف؟ الحين والله اي وحش يجي يشيلك كنت ما تشوف. مش شو كلامهم ما يخلص. هذا القرد حق العصر الحجري ده. سوري منك. اهم شيء الحين بضبط نفسي زي الناس، ما انا جاي زي اول كذا يعني. والله سيء اول، والله الوضع سيء. انا احس ان ذاكرك مستعجل كذا. الحين خلينا اعيد كذا ونشوف نشوف اللعبة كذا اللي ملعبها وكذا زي كذا. اذا ما عجبتكم قولوا اوقف عادي. ادب شيء ثاني كذا يكون كويس. اذا ما عجبت يعني نص اللاعبين كذا. عشان هذا انا حاط يعني عشان بحط بعدين في القناة يعني يكون تصنيف كذا معين كذا، يعني صغير ولا كبير كذا، فالعاب غير كذا يعني اهم شيء العب كل اللعب. انا ما راح احط يعني لعبة معينة.
اي لعبة كذا امشي، اهم شيء يعني تعجب اي احد يعني كويس تصير، يعني ما يكون لحالي بس انا العبها، يعني اهم شيء انها تعجبك كذا وتكون يعني تحسنا بوجودك كذا، تعطينا لايك كذا زي كذا يعني. دي تحس انه بكفوت مع قرون. سرنا بكفوت جديد هذا. شوف والله هذا كلام ما يخلص، شفتوا قلت لكم انا هتقن تكلش كذا يعني، شوف كلامه ما يخلص اقصر من كلامي. طيب اسكت يا ابوي. هذا اللي ما عجبني في اللعبة، ان الكلام والله جايبين واحد رايق صراحة، يعني الناس اللي دحين يقدم القصة وكذا، اللي فهمك الوضع، احس انه رايق الف، احس انه رايق يعني، مو يعني مرة. بس يلا ماشي حاله. Unfortunately, we skimped on the Dick Starspeed puppet a little. تحس انه صلصال وكذا اسمه. The Earthman is not for you to eat, fiend. مش بس. Oh, this was groundbreaking. We had the woman rescuing the man for once. We were really ahead of our time with this scene, but well, then again, I've always been rather progressive. The studio exec didn't seem to get why it was such a big deal, though. مشكلة شو الدرع حقه والله، لو يخش عليك أحد خلاص. لا يعني يتكهربون والله، أول كانوا يخشون علي وهم ما يشوفون. يضربني ضربة أموت، يعني أدم ما أموت سوتها أمها. أخي سروا من هناك أنتم البقفوك. هذا القرد سيء. فضائيين ولا حق فضائيين زودوا ما شوي. شوف الكلام ما يخلص، سر هناك. خلاص بنعمل هود. امشي والله. حتى لو تفهمون يعني. Booster usage. Wait. Use booster. اوكي زوت امه. ايه سلاح امهم ذا والله، هذا مرة ما خلوني اطوره ما ادري ليش. Scarlet didn't quite realize she needed to shoot those energy orbs down below. Keep in mind, Stacy was doing this on a soundstage, okay? ذكر. شاعت أمهم هذه الحمراء. فضايين هذا الناس يلا بس. المشكلة يا أخي طلقاتهم تجيك من تحت الأرض، هذا اللي غابني حاليا. يعني ما تخترق نفسها الحديد إلا تموت يعني غصبا عنك، فهمت كيف؟ فأنا هذا اللي قاهرني في اللعبة، يعني لو يعدلون هذا المشكلة كان أزمة. أول ما قابلت هذا الوحش، إيه الحين طلع الوحش هذا بدري، يعني ورا شكلهم صعب الشيء. الله وش كلامه ما يخلص، كلام ما يخلص. بس خلاص بس فهمنا القصة. تقول لي انت فاهم القصة من انتو يعني احسن اهم شيء ما امشي والله سيفت مليون مرة يعني. خلاص قتلت هذا خلاص يلا، بس استنون اوجه عنده يعني. اهم شيء ان شاء الله اللعبة يعني تنال اعجابكم زي كذا ان شاء الله يعني.
ذاك الحالة هنا بس منك فايدة. اوزع لي تاني يجي وراي كذا. This is practically Shakespeare in outer space. ان شاء الله بس صوتي اعلى من اللعبة. And huh? Patrick, what's wrong with the video? Sorry, sir. Technical problems. Darn it, we're missing some really good writing here. اشتغلون معنا. خربتونا من Sorry about عندك. Well, we just passed right by her big scene. Basically, they agree to work together, but امشي one امشي must stay امشي امشي behind in امشي the امشي. sleep chamber at all امشي. times. Should I rewind? Never mind, I'll continue from here. والله نبر مايند عندك انت. أهم شيء Right from the start, our الحين budget was a بوجه. little tight, أخي سري سري even by سري standards سري. back then. وين To أمكم make فايدة؟ do, Tony shot a couple scenes in black and white. Originally, he intended to use it for سوي flashbacks, كويس ها. but then I had to break it to him. Our film doesn't have flashbacks. داي. We almost made it a Die. silent film just to cut costs. الحديدة حقتهم ذي. امشي. It would Oh. appear that now is the هذا time. لو أعطينا صدق كان طاح المدرج هذا. Good مش screenwriting بس. 101. Always announce the title within the صدق film سيء. itself. How else are you going to let the audience know your heroes really mean business? Now, that weapon, it's just an electric shaver, but you know, I bet you'd never guess it was, would المشكلة you? اللي فيه They السلاح look so انه تحس انه في futuristic. بطاريات. وشوف يطول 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 خليك I could تتندى. have made use of that one at some سر of our منك. meetings with the studio. أنا أشوف أقدر you'd like to ألعب see ولا records أقدر of ألعب where ولا our أتوقع. budget went to this month. Sure, let me get that for you ألعب right now. ماكس ذبر. والله أنا مو هذا شيء نحطه نحطه هنا عشان يكون السلاح أقوى عشان يتعبد أنا نفسه بسرعة. Unfortunately, those meetings أنك ended in a much سري. different way. I know a taxidermist who helped Good us out داخل زمان. with these bat creatures for real cheap. He's not good. والله لا تقول He's kind بقوة. of sloppy if you want to know the truth. But that's يعني the إلا best part. تحشروني إياه. A sloppy bat looks scarier. Oh, but you gotta sew up that sphincter. Just trust me on that one. أنا عجبني فيه يعني يضربون بعض. يا أخي ما تحس إنك خليتهم معه. بعد تفلقني من الحجر. والله أحس إني ما أقتل نفسي. ديم. ما أتوقع أقدر أرسم هناك. Ooh, the fearless دايم. sea monster, always patrolling the shore, eagerly طيب awaiting كيف for his أرجع؟ next meal. أحس إني أقتل نفسي. I designed this creature to reflect the human condition, always hungry, never satisfied. The طيب جعاني أنا bottomless متأخر أمي. pit طيب of always the hungry. beast's stomach. I don't know, you say stuff like that in interviews and your film طيب طلعوني always فوق يا wins always hungry. awards. لو إنه إيش اخترق أم الحجر يستقر أم الحجر. نشوف. أهم شيء أقدر أروح نفس المكان اللي أنا آخر مكان وقفت فيه. هنا شيل عادي يكون أحسن كذا. آخر مكان قمت فيه سيء.
اتوقع انه هنا. والله احس اني ضيعت. ايوه برضو هنا. هنا اتوقع نفس المكان. والله احس اني ضيعت انا خلاص. هذا البرج حقهم سيء. هذا البرج اتوقع. نرجع نفس المكان هنا ونطلع برا هذا المكان. شاب اطلع برا عشان هو يعني اقدر اتوقع يعني اطلع البرج حقهم ذا الغبي. زي كذا سري منك اذا اصلا قدرت اطلع. اتوقع ان المكان مو نفس المنطقة. اهم شيء وين نطول شوي. شفت كنت والله عارف. سوي كذا ووجه هنا اخر مكان هم يحطوا لي هنا. انا نزلت تحت زي كذا عشان هم جيت هنا. بعدين طلع لي المنطقة حقت أمهم السيئة هنا. دبوني هناك. جمع فلوس عشان نحتاجها بعدين. وين يسلكولي في مكان. والله ضيعت نفسي بنفسي. اتوقع كذا هنا. ايه نفس المكان خلاص. عرفنا الطريق. ايه عشان قبل جيت منه وذاك كلام امه واجد ما يخلص. ديناصور ايش تبي ديناصور سري. انا ما ناديتك. ايوه رجعت نفس المكان كويس. ونستكمل طريقنا الذي وقفنا فيه. سري هناك. الله كهربت امه الصراحة. يلاني من قاعد. والله ما تكفلني. Oh, the squids. Some board member had these nephews who really wanted to be in the film. They made me cast them as squids. Whatever happened to artistic integrity? If you're going to cast a role not on merit, at least let it be a hot female role. My effects team kept assuring me the strings wouldn't be visible in the final cut, but I could see them. No transparent nylon. الله ضرب. This stuff will ضرب. do the trick. ما في سوالف. Yeah, right. ضرب. I swear those darn strings is what made my hair go white. والله العظيم لو مدينة وقف ده اللي يتكلم كان أحسن. هذا أكثر إنسان يزرزر في العالم. توكم تسوون تربط الحين. قبل كم هو مسوين تربط زي قبل شوي. مو رحت الجهة ذي اللي ضعت فيها. الحين يقول لي تربط. الله يغبنون. ترى منك أقرب. الحين صار يدمج. واو You don't want to miss a single minute of this scene. Glue the nuclear ends. Hey, we need to remind the audience our heroes are climbing a tower. So I needed something that would stick to walls. Originally, we had these web-footed what-have-yous. Not very scary.
And then I left some cake out in Rather my a feeling. trailer, and it was crawling with ants in the morning. And that's when it hit me. What is the most obnoxious thing in the world? قتلوا بعض الله يعين. let's go. سويت ريبورت هنا ونمكس الشي ده مرة يعني هذا الشيء طيب. عشان يعني ادمج الناس كذا يكون منه فايدة في مسيرتي السيئة. This head belonged to my co-pilot robot. He was the most. بس أكثر إنسان قاعد يتكلم في الحياة. المشكلة مع شخصية البنت الله يعني. Am I right? In the original draft, we had Dick and Scarlet team up with an alien from the planet's surface. You know the type, pointy ears, wise and emotionless. But then we came to our senses and realized that a giant tin can والله أنا نفسي الحين ذا كد دقايق وما عاد عرفت أتكلم. هذا الإنسان والله ما يسكت. يحس إنه حكى لي القصة مرتين. فهمت القصة من البداية. من كثر كلام عجيب. أمزح. ما في جولد. مرة ما في جولد. من وين أطلع جولد؟ نجيب الجولد بعدين. هذا سلاح كويس. أنا برضو بجولد والله. بدل. هلا بيحتاج سلاحين كويسة. السلاح اللي قبل كان رخيص. تيريبورت. شفتوا منه فايدة تيريبورت. هذا عجبني في هذا السلاح. هذا عجبني. أهم شيء هذا اللي عجبني في هذا السلاح يعني كهرباء. يجلد أمك جلد. أهم شيء والله كنت ناوي أنزل لعبة ثانية بس قلت هذا يوم نزلت المقطع قبل قلت خلينا نشوف أنزل من هذه اللعبة سمنا أمشي قناة كذا نزيد المشتركين وكذا ومن أصلا اللي يعني على حسب يعني نشوف نزيد على حسب هذا يفجر أنا شكلي بموت دايم والله شكلي بموت دايم استبنت والله شوف نمسنتر لي في كل مكان. أنا على المكان رسبان واحد. دايم ما أدري من وين تطلع هذه ترى إنك تحس إنه تصبر لك من حيث لا تعلم. أفتح في الطريق أكثر إنسان جاهزني بالحياة. هذا تذكار والله يخليك توقف في مكانك. هلا كله ما عاد يقدر يتحرك.
زي تنانين. That زيادة. nitpicking science community also complained about these Terra whatevers breathing fire. Like there's fossil evidence of dinosaurs not ever shooting fireballs. It's not like I gave them neck في قوة يمكن frills يعني or ضربة had them خارقة بس spit ما poison علموني or إياها. anything ridiculous أتوقع like عشان that. مطلع لي شفتون قبل شوية مطلع لي يد كذا إني تم جلد أحدهم. أهم شيء بنهي هنا الحلقة، وصلت نص الطريق كذا أدري. أهم شيء إذا عجبتكم اللعبة give me a like، اشتركوا عشان تشوفوا زي أهم شيء لو ما عجبتك اللعبة بتشوفون لعبة ثانية، عشان هذه اللعبة بس يعني I was على trying to حسب push a اللي new تعجبهم style of الألعاب filmmaking. اللي زي ذي. Have أنت the اسكت يا hero do والله العظيم يا خليه absolutely يتكلم. nothing أهم from شيء time to time. زي كذا فهمت كيف؟ على حسب اللي تعجب اللعبة وكذا. إذا عجبتك هذه اللعبة أعطينا لايك، إذا ما عجبتك زلمنا زي كذا. لا تنسوا اللايك والسبسكرايب. فضله everything. بيس.